1000 مشاهدة. واحد الفيديو خدامة معلم. وشتي الافكار ديالي الجهنميه مازال ماشي، راه غير مريض انا، دارني واحد الجن والمشاكل ديال هاد المراه بنت الحرام، ما راني خطير. لا ما نديرو والو، بلاتي تنقول لك اش غندير. اسكت بريك اسكت. واش انا خطير؟ هاد الفيديو اللي درت واعر ولا لا؟ خطير، كيستحمر المغاربه. فهمتيني لوح. السلام عليكم خوتي المغاربه، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم غاديين تشاهدوا معنا هذا الفيديو. كنتمنى الاخوان والاخوات تفاعلوا مع هذا الفيديو، ال partage واللايكات ديالكم، واللي ما مشتركش ديروا اشتراك. بغيناكم توصلوا هذه القناه، دفعوا بها شي دفعه توصلوها ل 100 K. علاش لا؟ بالوجود ديالكم وبالتفاعل ديالكم باش غادي نستمروا ان شاء الله. اليوم غادي نسمعكم واحد الحقائق ديال داك النصاب ديال عبد الفتاح جوادي. لا بغيتي تمشي ترفع دعوه ولا هذا، غير سير، الله يسخر لك. انت مولف بالدعاوي وانت شماته، غادي نقولها لك من هنا، انت ما فيكش الريحه ديال الرجوله، انت نصاب، انت غدار وانت منافق. اليوم اخوتي العزاز غادي نحط لكم واحد الدليل قاطع اللي غادي نفضح فيه عبد الفتاح جوادي واللي غادي نخليكم تبقاو تكرهوه. علاش غادي نتكرهوه؟ انه ماشي انسان، هو شيطان. سمح في ولادو، قلنا ربما الغلط يكون من المراه ديالو، ولكن حتى شي قط ما كيهرب من دار العرسه. الاخوان، هاد السيد هذا بغى يستحمرنا، بغى يكسب التعاطف المغاربه بواحد الطريقه جهنميه. لا هو ولا هذوك دايرين واحد الخطه جهنميه باش يكسبوا التعاطف ديال المغاربه باش يطلعوا القناه ديالهم. انتم غادي تسمعوا كل شيء بالدليل، مكالمه مسربه مع هاد الناس اللي مثلوا معاه ومع الناس اللي تكلفوا بالسلسله. تيقول لهم اودي راه القضيه راه هي غادا مزيان، شتي هاد الفيلم اللي درنا على المغاربه راه هو غادي خدام مزيان، في ظرف ساعه جبنا 12,000 مشاهده و40 دقيقه تزادت 4000 abonnés. سمعوا الاخوان هاد الخطه ديال هاد الشيطان هذا. ما قدكش ملي وليتي كتنعس في الطوموبيل، قلنا هذيك راه سيدي ربي عطاك انذار باش ترجع لله، باش تقبط طريق سيدي ربي، باش تفكر وليداتك. ربما ملي كنتي مليوح تما كون خدمتي غير شويه عقلك وكانت فيك الريحه ديال الرجوله كون جلستي غير مع وليداتك. والمغاربه تعاطفوا معاك وبقاو كيتقاتلوا وكيطلعوك بشويه بشويه حتى دخلتي للمغرب وجيتي وتشديتي على الشيك بدون رصيد، ووقفوا معاك المغاربه ووقفوا معاك الجاليه وتعاونوا معاك. وحنايا المغاربه معروفين كرماء، حنا كنوقفوا مع الانسان الا كان مظلوم ولا شفناه طاح وكان مزيان وطاح كنحاولوا نوقفوه. ولكن باش نعرفوا الانسان كيستحمرنا غادي يطيحوك واحد الطيحه اللي ما عمرك غادي تطلع منها. كنتمنى توقف غير قدام المرايه وتشوف ال visage ديالك فاش كنتي فيك البراءه وتشوف دابا الوجه ديالك كيفاش ولا. عطاك سيدي ربي واحد الصوره اللي كتبان فيها من نصك شيطان ونصك انسان مخلط. الزروقيه عطاها لك الله، يعني ديك التحرميات صورها لك سيدي ربي في الوجه ديالك. من هنا تخرجت هذيك سيماهم على وجوههم، ماشي هذيك اللي تيكونوا سيماهم على وجوههم اللي تتكون فيهم مثلا النور ديال الصلاه. سيماهم على وجوههم هاد الشياطين وهاد الناس المكاريب بحالك. الذنوب دوك الوليدات غادي يخرجوا فيك وغادي يبقاو تابعينك. اللي لحتيهم ما عرفتيهمش واش كينعسوا واش واكلين واش ما واكلينش، ولكن حنا عارفين الام ديالهم ما تخلاش عليهم. راه غير مشه ما تقدرش تلوح ولادها واخا تهزهم بفمها كتبقى تحولهم من بلاصه لبلاصه، ما بالك انت وليتي غادي تطيحها من هادي لهادي. انت همك العيالات، حيت انت موسخ خانز، همك العيالات وما كتمشيش هي مع بنات الناس ولا كتمشي مع الوسخ بحالك. انا اللي بقى فيا الحال هو مثلتي على المغاربه، المغاربه مساكن تاقوا فيك، حاولوا يطلعوك ويطلعوا لك القناه ديالك ويتعاونوا معاك، ولكن انت ما تستاهلش. كتبكي علينا، كطيح الدموع، مره مره كتحزم راسك وكدير راسك مريض وكيتعاطفوا معاك وكتنوض وانت كتعض اليد اللي تمدات ليك. قبح الله سعيك. اللي تمثل على المغاربه، ما درتيش سلسله باش تفرجوا فيها المغاربه، درتي سلسله للمغاربه مثلتي عليهم، كتضحك عليهم. الدري صغير مسكين حاولتي تضحك عليه، تقول له غادي ندير لك casting، غادي نشهرك، غادي نطلعك. حتى من الحوايج مسكين كيتسلف ال costume من الجيران، استغليتيه باش يخدم الدور ديالو، ولكن جاب الله غادي يفضحك. غادي نسمعوا الاخوان واحد ال audio اللي غادي يضركم راسكم، اللي ما غادينش تقدروا تستحملوا هذا الميكروب هذا ولا تبقاو تقدوا تشوفوا له حتى في القناه ديالو، حتى الصوت ديالو. ما غاديش تبقاو تحملوه، انا متاكد. سمعوا الاخوان هذا الميكروب ورجعوا من بعد. قال دابا بانه فتاح قال لهم راه كاينه واحد القضية غدير لي ال buzz في les chaînes ديالي، بانه راه غادي يدير ما غيخلصش Talkback الناس activé. ويخرجوا يهضروا. واش كيربح؟ سمعوا عبد الفتاح جوادي كان كيوجد المغاربة كاملين، قال لهم غير رجع. استحمار المغاربة بهذا المسؤول. استحمار المغاربه، ها انتم. ساعة واحدة 12,000 مشاهدة. واحد الفيديو خدامة معلم. شتي الافكار ديالي الجهنمية مازال ماشي، راه غير مريض انا، دارني واحد الجن والمشاكل ديال هاد المرا بنت الحرام، ما راني خطير ولا ما نديرو والو. بلاتي تنقول لك اش غندير. اسكت بريك اسكت. واش انا خطير؟ هاد الفيديو اللي درت واعر ولا لا؟ خطير، كيستحمر المغاربه. فهمتيني؟ لوح بعد هذاك ديال الحاولي وانا غنوريك اش غندير. ما تخافش، انا نوريك اش غندير مزيان. غادي نديرو مليون ديال abonnés، غير اسكت. المغاربة بهذا كنضربو 4000 كا غير في 40 دقيقة. ودابا هو باقي عنده الوجه انه كيخرج ويقول للناس ما عند منك انا ما نخرجش نتخبى لانني واحد الدري كيتعاون اسمع، مع أنت. ساكن غير حدايا. صاحبي ما تخافش، دابا نحلدو هاد الحيلة على عز كاع السلسلة، ما تخافش عليها، انا عارف اش غندير. شوية مزيان. بشوية. شوف، خصني نرجع الصورة ديالي بعدا الأولى مع المغاربة، كلشي يعرفني، وديك الساعة غنبداو نطردقو في الفلوس، فهمني أنا؟ بغيت يطرطق الفلوس على ظهر المغاربه. خاصك تفهم les الشوهة. étapes اللي باغي ندير، فهمتي؟ السلسلة ماشي مشكل، فهم المشكل اللي باغي ندير انا. هذا بحد ذاته مرة سلسله. المرأة عاود عيط لهم كتشكي، ما كانت كتسحر واقيلا ولا كانت كدير شي حاجه. دابا نخرج بواحد الفيديو. دابا شوف، دابا السلسلة اللي عندنا جديدة هي انا والمراة في فرنسا، هذه السلسلة ديالنا، غناكلوا بها الخبز وغنجيبوا les abonnés. فنان كوميدي وممثل، خدمت مسؤول على ال casting في السيت كوم ديال عبد الفتاح جوادي اللي عطاتو واحد القناة التلفزيه واحد المبلغ مالي، شنو نقول لك، مبلغ مالي خيالي ومجهول، ما عرفتوش شحال، ولكن القضاء غادي يعرفوا من بعد شحال عطاوه باش يدير الانتاج لهذا العمل. ماشي باش يدير الانتاج من ناحية زعما الاكل وداك الشيء، راه ما دار لا اكل لا نقل لا ال costume لا حتى شي حاجه. دار بحال دار الانتاج غير جيبو، هو دار الانتاج غير جيبو صافي. كنتفاجئوا في ال tournage كامل انه بقى كيتهاون علينا. ملي بدينا مع ال tournage كيتهاون علينا، ما بغاش يخلصنا. السي عبد القادر كيض واش سمعتوا اخوتي المغاربه؟ دابا الخدمة اللي جاية ديال جوادي شنو هي؟ هو قال لك دابا الخدمة هي بمرتي. سمعوا الاخوان هاد الميكروب اللي ما عندوش الريحة ديال الرجال باغي يخدم بمرتو هذيك السحاره. قال لك انا داك البكا اللي كنت كنبكي اي باش نستعطف المغاربه، خاصني دابا قال لك ندير اي حاجة باش نرجع الصورة ديالي مع المغاربه، وديك الساعة عاد نبقاو نطرطقوا في الفلوس. واش دخلنا عليكم بالله هاد الانسان هذا يستاهل التعاطف ديال المغاربه؟ واش يستاهل هذا يتعاونوا معاه الناس؟ هذا راه خاصو يتقطع له الرزق ديالو هذا. ولكن ما تنبغيوش نكونوا حنا هما السبب، ولكن اللي يجيو يستحمرونا ما كنتقبلوهاش وما كندوزوهاش. عطيتي للناس 20,000 درهم، التباري شديتي 2 المليون. انا غادي نلومك التباري بانك خدمتي مع منواله، ولكن كنتي دير الاحتياط ديالك حتى تسيني ال contrat ديالك عاد يمكن لك تخدم، ماشي حتى كتسالي. نتوما خاصكم غير تخدموا، الله يحسن العون. الناس ضعفاء ما تلقاو ما ياكلوا، غنلوموك بانك انت خليتي فيها. هذاك يلاه يلاه بادي ومعروف عليه نصاب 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 على ولادو، وكيخدم بالكبده ديالو وكيخدم بالشرف ديال مرتو. قال لك هذيك بنت راه كنت تضرني واحد الجنب، هذيك بنت الحرام راه واقيلا سحاره. دابا الخدمة عاد غادا تبدا ديال بصح، غادي نخدم بمرتي. هذا الميكروب هذا راه خاصكم الاخوان كاملين توقفوا ضده كاملين. بغيتكم هذا تنزلوا عليه كاملين، اللي مابوني معاه يديزابونا معاه، ما كتجمعنا به حتى شي علاقه. ولكن الدم ديالنا سخون، ما كنحملوش شي واحد يتفلى علينا ويتفلى على وليداتو ويضحك على العائلة ديالو ويبغي يخدم بالشرف ديالو والشرف ديال العائلة والتعاطف المغاربه. كيف سمعتوا الاخوان، شد دعم ضربو لجيبو، ما خلصش حتى الخدامة اللي معاه. ولكن مع من داير هذا الفيلم؟ راه سيدي ربي من تيبغي يفضحو. الا سمعتو راه كان غير الشراب اللي لعب عليه، هو راه ما كيسحاش. هو المراة علاش هربات؟ كان كيجي سكران وكيعطيها قتله ديال العصا وما كتقدش تهضر. الانسانة باغا تصبر معاه، صبرات معاه وهو ما عنده حتى 4 ريال. شدوك الفلوس ديال الكوميديا اللي كان ضرباتهم ليه. راكم عارفين الفيلم كامل شكون ضرباتهم ليه. ضرباتهم ليه معلمه، دات له كل شيء، خلاته الله حمدتك. علاش؟ حيت هذا الانسان. حقير، حقير وفي عقله مفلس، ولكن عقله ابليس. باغي دابا يبدا السلسلة بالمغاربه، ولكن انا متاكد اخوتي المغاربة ان شاء الله كيف طلعتوه كيف غادي تهبطوه. انا كنتمنى كاملين تنزلوا عليه بال signal وديزابوناو معاه بحال هذا السيد هذا فين ما يحط. وجالس كتبكي، جاي كتبكي اخوتي المغاربة جيو شوفوا السلسلة ديالي. اش غادي يشوفوا دابا؟ اش من وجه دابا يمكن لك تطلع عند المغاربة ودير فيديو؟ ولكن انت دابا مولف بالبكا. دابا غادي تنعس وتعيط تاني l'ambulance تجي ديرك في ال paillasse وتبقى تبكي وتحاول تستعطف القلب ديال المغاربه. واش فهمتي؟ راه معروف اليوتيوب المغربي عندنا، غير كيطيح له المشاهده، كيطيح كيسخف وكيعيط على l'ambulance privée بواحد 700 درهم ولا 800 درهم وكينعس في l'ambulance الاخوان وغادي وكيدير vlog. اول مرة كنشوف انا في العالم هو عندنا المغاربة كيطيحوا وغاديين ودايرين vlog. واحد حاط حداه مرتو سخفانه، قال لك راه فيها الموت وداير عليها vlog. هذيك حسيوسه هي جاياك النوبة ديالك جاياك. واش خدام بنتك خدمتي بها؟ لا انت ولا ديك العروبيه، ديك زرقه الجناب كاملين. انا جاي لكم باش تبقاو تخدموا بالتعاطف ديال المغاربه. انا غادي نبقى معكم من الاخر. ديك الجاهله، ديك الشيبانيه اللي يلاه ناضت دابا ولا دايرة راجلها بحال مخدماه بال télécommande، تقول له نوض شطح كينوض يشطح، نوض عير تينوض يعير. دابا جالسين كيستحمروا المغاربه، نطلبوا منكم السماحه. لا الاخوان، راه بغينا هنا فين كتدخل السلطات، راه اللي غلط يمشي يخلص. واش حنا جالسين كنتقاتلوا وكنناقشوا المشاكل ديال الاقتصاد وكنشوفوا الناس ما عندها ما تاكل، الناس ما عندهاش باش تشري العيد، الناس ما عندهاش باش تشري حوايج لولادها، وانتم عباد الله كتشدوا كتبقاو تشتوا الفلوس. راه نتوما هما اللي خاصكم يتنزلوا عليكم الضرائب، خاصهم يبقاو يديروا معاكم النص بالنص. راه ما كنحسدوا حتى شي واحد، ولكن نتوما درتوا هادشي بالتعاطف ديال المغاربه. راه ما يمكنش لكم ديروا هادشي بوحدكم. دير محتوى نقي ونتحداك تفوت حتى 5000 vues. الا فتيها انايا نحيد من هاد اليوتيوب. وانا هاد اليوتيوب ما دايروش انا باش كنسترزق به الله، خدامين الحمد لله بدراعنا، ما كنسعاو حتى شي واحد وما عمرنا نسعاو شي واحد. ونتمناو داك النهار اللي نقربوا نوصلوا ليه مول الامانة يدي امانته. اهم همكم نتوما اللي عوالين على اليوتيوب. حنا كنخدموا على راسنا، حنا كنحاربوا الفسق. الرزاق الله، شي واخا نكون غير ناعس سيدي ربي ما كينساش ليا الرزق ديالي. نهار خلقني نهار مكتب لي اشنو غادي نوصل واشنو غادي نوفر لوليداتي، واش غادي نموت بالجوع ولا غادي ندير لاباس، واش غادي نركب في الطوموبيلات احسن ما كاين، واش غادي ندير فيلات. هذاك الشيء مقيد. شي الاخوان هي نعيش وما يتسالني حتى شي واحد ونمشي صافي مع سيدي ربي، هذاك هو الرباح. راه كل من عليها فاني. راه ما غادي معاك حتى 4 ريال. بلا ما تبعت بدوي، كون راجل. شو كاملين تشوهتوا، واخا درتوا لاباس من اليوتيوب سيدي ربي عطاكم داك الجشع ما عمركم تقنعوا. دايرين نتوما بحال ديك النار ديال هل من مزيد. هما نتوما قنعوا شويه، ديروا واحد المحتوى نقي وعطيو صوره زوينة على المغرب. شي الجالية لا كتدعمكم باش تعطيو صوره نقية على المغرب. وليتو نتوما افسد يوتيوب مغربي، هما نتوما افسد يوتيوب في العالم هو اليوتيوب المغربي. وليتو كتخدموا بالشرف ديالكم، وليتو كتخدموا بولادكم، وليتو كتخدموا بالعرض ديالكم عباد الله. وحده صيفطات الراجل الحبس وراه هي جالسة دابا مدورة بها الزعالكيه وجالسه تعكر وجالسه تسوق وجالسه تكحل. الله يلقيها ليها، نعلة الله عليها. والله الاخوان الى الخاطر ديالك كيضرك. راه كنهضر بهاد الحرقة راه ماشي باش نديرو شي حاجه، ما كيعجبناش الحال. انا لا شفتوا المحتوى ديالي، حنا كنحاربوا الفساد، حنا كنحاربوا الشفاره والنهابه من هاد البلاد. واش حنا ندافعوا على الشرف ديالكم وانتم تبهدلونا؟ واش اش خليتوا للدول اللي حاسدانا؟ اشنو غادا تقول؟ يقول لك سيروا جمعوا غير اطرافكم من اليوتيوب عاد هضروا. راه نتوما خاصكم تمنعوا من السوشيال ميديا. شي اللي كيدير بحال هكا خاصو يتمنع من السوشيال ميديا. اخواني كنتمنى تفاعلوا مع هذا الفيديو هذا باش يوصل بزاف ديال الناس، وبحال هاد المكاريب هادو يتسينيالاو وما كرهتش انا يتمنعوا من السوشيال ميديا ويتمنعوا من اليوتيوب. راه ما يستاهلوش التعاطف ديالكم اخوتي العزاز، وتحياتي لكم.